السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا شرح جديد هو كيفية إرسال ملفاتك من حاسوبك الشخصي إلى حاسوب آخر أو هاتف محمول آخر موجود معك على الشبكة. نبدأ بالشرح. أول لازم تدخلون على هذا الرابط sharedrop.io. بعد ما راح تدخلون راح تطلع لكم صفحة من .it. بعدين راح تدخلون ناس. هذا أنا اللي موجود على الشبكة، وهذا اللي موجود اللي هو الهاتف المحمول مالتي. هسه مثلا نحاول نجرب نرسل له ملف، نقرأ وحدة على اللي نريد نرسله له. مثلا نرسل هاي الصورة open send. سننتظر ثواني بس راح تطلع لنا موافقة هناك عند الهاتف المحمول، راح تطلع لكم اما توافق او لا. نرسل من جديد. طيب اوكي، خطر للهاتف بالغلط. انتظر هسه طلعت لنا اما الموافقة او لا. نعطي save اذا هاي او decline عدم الاتصال. مثل ما شفتوا سرعة اتصال سريعة جدا، بس لازم تتأكدون من ال IP اللي تريدون ترسلون عليه. هسه مثلا انا 101 هذا اللي رسلته، هذا هو ال IP مالتي 100. هنا ينتهي الشرح مالتي. اي موقع، اي برنامج، اي شيء تريدون شرح عليه بس راسلوني، اطلبوا بالتعليقات. لا تنسون subscribe، like. السلام عليكم.